بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة إن شاء الله هننفذ مع بعض سكارف كروشيه أو كوفية سهلة جدا وبسيطة. الغرزة شكلها جميل وتكرار لسطرين اتنين. الغرزة شكلها حلو جدا وعملية جدا، وممكن تشتغلي بيها حاجات كتير. ممكن تعملي منها شال مستطيل، تعملي منها مفرش مستطيل، هيبقى شكله حلو جدا وكمان هيبقى سريع وسهل في شغله. عايز تعمليها منها بلوزة بلوفر زي ما انت عايزة. نوع الخيط اللي اشتغلت بيه خيط اسمه ستار، والخيط ده صوف وفتلته متوسطة السمك في سمك خيط هيمالايا افريدي. وانت هنا ممكن تشتغلي بأي خيوط رفيعة أو متوسطة السمك أو سميكة. كل ما كانت الخيط رفيعة هيزيد معاكي عدد الغرز، وكل ما كانت سميكة بيقل معاكي عدد الغرز. وطبعا انت تقدري تتحكمي في طول الكوفية وعرضها. انا هنا عندي العرض حوالي 18 سنتي والطول حوالي 1.80 متر. انت بتشتغلي عدد من السلاسل بمقاس اللي انت عايزاه، وبتشتغلي لحد ما توصلي برضو للمقاس اللي انت عايزاه سواء في الطول او في العرض. لو هتشتغلي سكارف هتاخد منك اقل من 200 جرام، تمام. اما لو هتشتغلي شال فطبعا بيبقى كمية الخيط حسب طول وعرض الشال، وبرضه لو مفرش حسب طول وعرض المفرش، وحسب كمان نوع الخيط اللي هتشتغلي بيه. في خيوط بتسحب معانا خيط في الشغل، وفي خيوط بتبقى خفيفة فما بتاخدش خيط. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ السكارف. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلي كل جديد، وتدوسي لي لايك على الفيديو لو عجبك، وكمان اكتبي لي تعليق قولي لي فيه بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ الكوفية. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. الغرزة هنا من مضاعفات العدد 12 ناقص 1، يعني بتفضلي تكرري في ال 12 سلسلة لحد ما توصلي للمقاس اللي انت عايزاه، وبعد كده بتفكي سلسلة. لو هتشتغلي الغرزة كسكارف أو بلوزة أو بلوفر بتشتغلي سلاسل بداية بالعرض. أما لو هتشتغليها شال فبتشتغلي سلاسل بداية بطول الشال اللي انت عايزاه. فاحنا أول حاجة بنعمل عقدة البداية وتشتغلي ال 12 سلسلة، وتبقي موسعة ايدك في سلاسل بداية عشان ما تطلعش مشدودة معاكي. هتشتغلي كده سلسلة 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وتكرري 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. كده كررنا ال 12 سلسلة مرتين. أنا هكررها 3 مرات، فهشتغل كده 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36. فأنا كده كررت ال 12 سلسلة 3 مرات، تمام. بعد ما كررتهم بقى هروح فكة السلسلة. انت هتعملي كده برضو لو عدد بقى السلاسل معاكي كبير، فبتفضلي تكرري وفي الآخر بتفكي السلسلة. السطر الأول من الغرزة بدايته بترتفعي سلسلة، وبتسيبي السلسلة اللي ارتفعتيها وتدخلي على أول سلسلة بعدها تشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتسيبي تحت 3 سلاسل، 1 2 3، وعلى ربع سلسلة بتشتغلي غرزة حشو. تشتغلي بعدهم بعد غرزة الحشو 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، تسيبي 3 سلاسل، 1 2 3، وعلى الرابعة غرزة حشو. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وعلى ربع سلسلة بتشتغلي غرزة حشو، وده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وغرزة حشو على ربع سلسلة. 1 2 3 4 5، غرزة حشو على ربع سلسلة. يبقى احنا بنشتغل 5 سلاسل، والمسافة اللي بنسيبها تحت 3 سلاسل، وبنشتغل على الرابعة. بتفضلي تكرري كده لحد ما توصلي لحد آخر السطر. 1 2 3 4 5،
وبتسيبي تحت 3 سلاسل، 1 2 3، وعلى الرابعة بتشتغلي غرزة حشو. يبقى السطر كله بيمشي معاكي 5 سلاسل حشو. آخر السطر هيبقى عندك سلسلتين، 1 2، فبتشتغلي سلسلتين وبتشتغلي عمود بلفة على السلسلة التانية، يعني على آخر سلسلة معاكي. يبقى كده السطر كله مشى معاكي 5 سلاسل حشو، بدايته كانت سلسلة ارتفاع وغرزة حشو، وآخر سلسلتين عمود. تمام. وأنا هنا عندي عدد ال5 سلاسل حشو متكررين معايا، 1 2 3 4 5 6 7 8، وكل ما بتكرري في ال12 سلسلة بيزيد معاكي 3 من ال5 سلاسل حشو، عشان الغرزة بنشتغلها أصلا على 3 من ال5 سلاسل حشو. السطر التاني من الغرزة بدايته بترتفعي سلسلة وبتلفي الشغل، وعلى العمود بتشتغلي غرزة حشو، تاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي السلسلتين وبتدخلي جوه ال5 سلاسل، تشتغلي 7 أعمدة بلفة، 1 2 3 4 5 6 7. يبقى كده جوه ال5 سلاسل اشتغلتي 7 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7. جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم بتشتغلي غرزة حشو، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم بتشتغلي غرزة حشو. يبقى احنا عندنا الغرزة هنا عبارة عن 7 أعمدة حشو و5 سلاسل حشو، وبنشتغلوهم على 3 من ال5 سلاسل زي ما شفتي كده، 1 2 3. كل ما بتكرري في ال12 سلسلة بيزيد معاكي 3 من ال5 سلاسل هما اللي بنشتغل جواهم الغرزة. بتكرري، يبقى التكرار عندك عبارة عن 7 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7. غرزة حشو جوه ال5 سلاسل، و5 سلاسل، 1 2 3 4 5. غرزة حشو جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معاكي لحد آخر السطر. اما بتوصلي لآخر السطر بيبقى عندك 2 من ال5 سلاسل، فبتشتغلي جوه أول واحدة فيهم 7 أعمدة، يعني بنكرر الغرزة كده، 3 4 5 6 7. وجوه ال5 سلاسل الأخيرة هتشتغلي غرزة حشو. فكده احنا عندنا آخر غرزة مش كاملة، مفيش ال5 سلاسل. تمام كده كررنا الغرزة زي ما انت شايفة كده 3 مرات، عشان انا شغالة تكرار ليها 3 مرات، تكرار لل12 سلسلة. آخر السطر هيبقى عندك سلسلتين وعمود بلفتين على غرزة الحشو، فبتاخدي لفتين على الإبرة كده وبتدخلي على غرزة الحشو، تشتغلي عمود بلفتين وبتضيقي ايدك كده وانت بتاخدي عدد لفاته على 3 مرات. تبقي مضيقه ايدك دايما عشان ما يطلعش السطر معاكي مرة يطلع مشدود ومرة مش مشدود. دي كده الغرزة في السطر التاني. هو احنا عندنا الغرزة تكرار لسطرين، فانا دلوقتي هشتغل معاكي تكرار للسطرين، يعني هكررهم معاكي مرة كمان، وانت بقى بتفضلي تكرري لحد ما توصلي للمقاس اللي انت عايزاه. السطر الأول من الغرزة بدايته بترتفعي سلسلة وبتلفي الشغل وبتشتغلي على العمود غرزة حشو. دايما عندنا في السطرين بداية السطرين معانا اللي هما تكرار للغرزة بدايتهم دايما بتبقى سلسلة وغرزة حشو على العمود. هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. والغرزة الحشو هنشتغلها على تاني عمود من ال7 كده، على أول عمود على التاني بتشتغلي غرزة حشو، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وبنشتغل غرزة الحشو على 6 عمود، فبتسيبي كده عمود 2 3، وعلى الرابع اللي هو هيبقى ال6 عندنا هتشتغلي عليه غرزة حشو، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وبتشتغلي غرزة الحشو جوه ال5 سلاسل. يبقى عندنا السطر الأول من الغرزة عبارة عن 5 سلاسل حشو بيتكرروا، لما بيتكرروا بنشتغل غرزة الحشو على تاني عمود، وبعدين 5 سلاسل وغرزة الحشو اللي بعدها على 6 عمود، وبعدين 5 سلاسل وغرزة الحشو جوه السلاسل.
كده عرفتي الأماكن اللي بنشتغل عليها غرزة الحشو. هنكرر، فهتشتغلي 5 سلاسل غرزة الحشو على تاني عمود، 5 سلاسل وغرزة الحشو على 6 عمود، فبتسيبي كده ده تالت عمود وده الرابع وده الخامس وبتشتغلي على ال6، أو إن الأسهل لك بقى إنك بتسيبي العمود السابع وبتشتغلي على العمود اللي قبله. تمام، تشتغلي كده غرزة الحشو على ال6، 1 2 3 4 5 غرزة الحشو جوه السلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة الحشو على تاني عمود. كده بنكرر 1 2 3 4 5 غرزة الحشو على العمود السادس اللي هو التاني من هنا. كده كررتي وصلتي لاخر السطر، واخر السطر زي ما شفتي كده بيبقى عندك 2 من ال5 سلاسل. تكرار الغرزة عندنا بيبقى 3. وصلنا لحد هنا، لما جينا نكررها كررناها مرتين بس، 1 2. اخر السطر دايما في السطرين من الغرزة بيبقى عندك سلسلتين وعمود بلفتين على غرزة الحشو. يبقى السطرين اولهم غرزة ارتفاع سلسلة وغرزة حشو على العمود، واخرهم سلسلتين عمود بلفتين على غرزة الحشو. ده كده اول سطر من الغرزة. تاني سطر بيبقى بدايته زي ما قلتلك سلسلة وغرزة حشو، وبيمشي معانا زي ما اشتغلنا تحت كده بالظبط. تمام، احنا كان هنا الاختلاف ان احنا شغالين على الاعمدة، اما تحت كنا شغالين على السلاسل. اما تكرر السطر التاني هو بدايته سلسلة وغرزة حشو، وبيمشي معاكي 7 اعمدة جوه ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 وغرزة الحشو جوه ال5 سلاسل، و5 سلاسل 1 2 3 4 5 وغرزة الحشو جوه ال5 سلاسل. فزي ما انت شايفة كده بيبقوا عندنا ال7 أعمدة فوق بعض والسلاسل فوق بعض، فبتدي شكل الحلو ده. بتكرري، بيبقى عندك كده ال7 أعمدة فوق بعض، فبتدخلي جوه ال5 سلاسل اللي فوق ال7 أعمدة، تشتغلي 7 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 وبعد ال7 أعمدة غرزة حشو جوه السلاسل، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه السلاسل. يبقى تكرار الغرزة في السطر التاني 7 أعمدة حشو 5 سلاسل حشو. آخر السطر هيبقى عندك 2 بس من ال5 سلاسل، فبتدخلي جواه ال5 سلاسل تشتغلي 7 أعمدة، ويبقوا زي ما انت شايفة فوق ال7 أعمدة، يعني مفيش أي لخبطة. كده اشتغلنا 4 5 6 7 وغرزة الحشو، مفيش بقى ال5 سلاسل. تمام، بعد كده بقى وصلتي لاخر السطر. دايما اخر السطر في تكرار السطرين بتوع الغرزة في الاول والتاني بيبقى عندك سلسلتين وعمود بلفتين على غرزة الحشو، وهما دول السطرين اللي بيفضلوا يتكرروا معاكي لحد ما توصلي للطول اللي انت عايزاه او للعرض اللي انت عايزاه. تمام، زي ما انت شايفة كده هتكرري في السطرين 1 2 لحد ما توصلي للمقاس اللي انت عايزاه، واخر سطر هتشتغليه اللي هو السطر الاول من الغرزة اللي كله ماشي معانا 5 سلاسل حشو، عشان هنيجي في الاخر ونشتغل في الداير كده بغرزة هتدي شكل الكوفية شكل حلو، او الشال. ولو شغالة بقى بلوزة او حاجة بتشتغلي بس على الطرف من تحت. تمام، فانت دلوقتي هتكرري في السطرين ونيجي نكمل مع بعض بقى بقية الغرزة. بعد ما كررت في السطرين ده كده شكل الغرزة، شكلها حلو جدا ورقيقة جدا. بعد ما كررتي وصلتي للطول اللي انت عايزاه، واخر سطر اشتغلتيه لو هتشتغلي شال او سكارف بيبقى هو اللي عبارة عن 5 سلاسل حشو. دلوقتي هنلف في الداير كده حوالين السكارف او الشال
بغرزة شكلها حلو هتديله شكل جمالي وفي نفس الوقت بتخلي الشغل ماسك نفسه. اما لو انت بتشتغلي بلوفر او بلوزة، فالغرزة اللي احنا هنشتغلها دلوقتي بتشتغليها على الاطراف وعلى الكم عشان الشغل يطلع مظبوط معاكي. لو هتشتغلي شيل او سكارف والزاوية تطلع مظبوطة، فبتعدي عدد السطور اللي هي عبارة عن 7 أعمدة. بيطلع العدد عندك لازم يبقى زوجي، يعني هتعدي كده 1 2 3 4، طلع عندك بقى 50 سطر 70 سطر 72 74. المهم يطلع العدد زوجي، تمام؟ مش مهم عدد السطور قد ايه، المهم يطلع العدد زوجي. ودلوقتي هترتفعي سلسلتين 1 2 وبتلفي الشغل، واحنا هنا هنلف الشغل عشان احنا عندنا ال7 أعمدة هي وش الشغل، فلما نشتغل الغرزة في الداير كده يبقى كله وش الشغل، تمام؟ السلسلتين دول بنعتبرهم عمود. هتدخلي جوه السلاسل دي، احنا عندنا هنا دول سلسلتين عمود، فهتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 4 أعمدة. 1 2 3 4. هنيجي في اخر السطر ونكمل باقي الاعمده في الجزء ده كده، تمام؟ هتدخلي جوه اول 5 سلاسل يقابلوكي تشتغلي غرزه حشو، والغرزه بقى اللي هشتغلها معاكي هي اللي بتتكرر معاكي. بتدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي 7 اعمده. 1 2 3 4 5 6 7. جوه ال5 سلاسل اشتغلنا 7 أعمدة. جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم بتشتغلي غرزة حشو، وبتكرري كده بنفس الطريقة. جوه ال5 سلاسل بتشتغلي 7 أعمدة، وجوه ال5 سلاسل اللي بعدهم بتشتغلي غرزة حشو لحد ما توصلي لل5 سلاسل اللي قبل الأخيرة، بيبقى عندك غرزة حشو وأنا هاجي أشتغل معاكيها. بعد ما كررتي وصلتي لحد ال5 سلاسل اللي قبل الأخيرة اشتغلتي جواهم غرزة حشو. جوه ال5 سلاسل الأخيرة هنشتغل 11 عمود. 1 2 3 4 5 6 7. وبتلفي كده وبتشتغلي العمود الثامن كده. 8 9 10 11. يعني يعتبر كده اشتغلنا فوق غرزة الحشو عشان يدينا الدوران ده، تمام؟ هتدخلي جوه اول ارتفاع عندك اللي هو ارتفاع العمود ابو لفتين تشتغلي غرزة حشو. دي كده الزاوية عندنا عبارة عن 11 عمود عشان تديكي الدوران ده. لو الخيط عندك سميك وحسيتي ان الجزء ده كده هيكشكش معاكي، فممكن تقللي عدد الأعمدة يبقوا 9 أو يبقوا 10، تمام؟ عشان يديكي الدوران ده. هنا بقى بعد كده هنشتغل تحت الارتفاعات. عندنا هنا ارتفاع العمود ابو لفتين، ارتفاع العمود ابو لفتين، تمام؟ اللي هما كانوا دايما بيبقى عندك في اخر السطر، هما دول اللي هنشتغل تحتهم. هتشتغلي في الاول جوه العمود ابو لفتين اللي هو بعد اللي اشتغلنا جوه غرزة الحشو بتشتغلي 7 أعمدة. 1 2 3 4 5 6 7. يبقى تحت العمود ابو لفتين اشتغلنا 7 أعمدة. تحت العمود ابو لفتين اللي بعده بتشتغلي غرزة حشو، مرة 7 أعمدة ومرة غرزة حشو، وبيبقوا تحت الارتفاع، يعني مش بنشتغل على غرزة الحشو دي. هتكرري بقى 7 أعمدة حشو 7 أعمدة حشو لحد ما توصلي لحد الآخر، تمام؟ هتشتغلي غرزة الحشو وهاجي اشتغل معاكي في الجزء ده كده. بعد ما كررتي ده كده هيبقى الشكل عندك. هنا وصلنا ان احنا اشتغلنا غرزة الحشو، وبعد غرزة الحشو عندنا ارتفاع العمود ابو لفتين، وبعدين عندنا ال5 سلاسل. هنشتغل في الجزء ده كده 11 عمود. فهتدخلي جوه تحت كده ارتفاع العمود ابو لفتين تشتغلي 5 أعمدة. 1 2 3 4 5. على غرزة الحشو بتشتغلي عمود، تمام؟ هتدخلي بقى جوه ال5 سلاسل تشتغلي 5 أعمدة. 1
1 2 3 4 5. كده اشتغلنا 11 عمود. حضرنا الدوران ده. تمام. لو حسيتي ان الجزء ده هيقص معاكي ممكن تزودي عمود، مفيش اي مشاكل. هتشتغلي بعد كده غرزة حشو جوه ال5 سلاسل، وبعد كده بقى بتشتغلي 7 أعمدة جوه ال5 سلاسل وغرزة حشو. هتدخلي كده وتشتغلي ال7 أعمدة. 1 2 3 4 5 6 7. وبعدين بتشتغلي جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم غرزة الحشو. ده كده بيبقى الشكل عندك. تمام. بتكرري بقى كده. لو انت شغاله بقى عدد اكتر مني فبتكرري وبتشتغلي هنا غرزة الحشو جوه ال5 سلاسل اللي قبل الاخير. يعني هنا كده 7 أعمدة حشو، 7 أعمدة حشو، وهنا بقى حاجة اشتغل معاكي. بعد ما اشتغلت غرزة الحشو جينا هنا للجزء اللي هو عند الزاوية هنشتغل 11 عمود. هتدخلي كده وتشتغلي عمود. هنا عندنا اللي هو كان السلسلتين والعمود. هتشتغلي كده عمود 2 3 4 5 6. وبتلفي كده وتشتغلي العمود السابع. كده 8 9 10 11. الجزء ده هيبقى عامل معانا دوران بالشكل ده. تمام. بعد ما اشتغلتي ال11 عمود بتشتغلي غرزة الحشو. غرزة الحشو بتشتغليها تحت العمود ابو لفتين، وبنبدأ بقى اللي اشتغلناه في الجنب الأول نشتغله في الجنب التاني. بنشتغل تحت العمود أبو لفتين. تدخلي كده وتشتغلي 7 أعمدة. 1 2 3 4 5 6 7. وغرزة حشو تحت ارتفاع العمود أبو لفتين. وبتكرري برضو بنفس الطريقة كده زي ما اشتغلنا لحد الآخر. وحاجة أنا بقى في الآخر هشتغل معاكي باقي الأعمدة اللي اشتغلناها في الأول. بعد ما كررتي ووصلتي للآخر زي ما انت شايفة الشكل جميل جدا. تمام. احنا هنا كنا شغالين في الأول ارتفاع السلسلتين بنعتبرهم عمود، فكده عمود 2 3 4 5. هنشتغل جوه هنا 6 أعمدة عشان نكملهم ال11. هتدخلي كده زي ما انت شايفه كده. احنا لما اشتغلنا تكرار السطور دي العدد يبقى زوجي طلع معانا الشغل مظبوط، ومن هنا كده العدد السلاسل طلع مظبوط، فهيبقى هنا الزوايا مظبوطه. هتدخلي كده وتشتغلي ال6 أعمدة. 1 2 3 4 5 6. كده كملناهم ال11 عمود. هتسحبي الخيط كده وبتسيبي حتة خيط صغيرة عشان نقفل بيها، وبعد كده بتقصي. بعد ما سحبتي الخيط وقصتيه بتركبيه في إبرة التقفيل وبتدخلي على العمود اللي بعد ارتفاع السلسلتين. تدخلي كده تحت الطرفين بتوعه وتسحبي الخيط وتظبطي الشغل كده. تمام. وبعد كده بتدخلي ما بين الطرفين بتوع آخر عمود. تدخلي كده ما بين الطرفين اللي فوق وتعدي بالشكل ده. هيبقى عندك الطرف ده والطرف اللي تحتي. تدخلي كده وتظبطي الشغل عشان يبقى السلاسل كده من فوق شبه بعض، يعني يبقى العمود من فوق زي بعضه كده. وبإبرة التقفيل بقى زي ما انت شايفة كده بندخل تحت الأعمدة وبترجعي تاني وبتكملي بقى وتقفليه وبعدين بتقصي الخيط. ده كده بيبقى الشكل بقى بعد ما نخلص. زي ما انت شايفة شكله حلو جدا. انا بكده خلصت معاكي فيديو السكارف او الشيل. لو هتشتغلي شيل
أتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وإن شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل أسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.